السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة وصفات أم ريان. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لخواتاتي أسهل وأسرع وصفة قلب اللوز، يعني مكانش أسرع من وصفتنا تاع نهار اليوم. جبتها لكم بطريقتي، طريقة سريعة جدا. كما على بالكم دايما نبغوا في شهر الفضيل نربحوا الوقت وما نوقفوش بزاف في الكوزينة، يعني دايما نلتجئوا للوصفات اللي تكون سهلة وسريعة. وصفتنا نهار اليوم هي قلب اللوز، غادي نعطيه لكم بمقادير جد مضبوطة. يجي يدوب في الفم، معسل محمر، يعني جميع الأسرار غادي نعطيها لخواتاتي باش يجيكم محمر حتى للقلب، وكذلك معسل وكما نقول حنايا يدوب البنات. شوفوا هنايا راني نوريكم هذيك التحصيله اللي تجينا من الداخل، يجي ما شاء الله شهيتكم في الجنه ان شاء الله. عاد كاين هنايا البنات التصوير يعني ماش داي حقه. شوفوا هنايا يجي ما شاء الله البنات. الذوق كذلك، نقول لكم فقط ما عليكم غير متابعه لا فيديو من الاول الى الاخر باش تشوفوا جميع تفاصيل هذه الوصفه البسيطه جدا. ونقول كامل الاخوات اللي دخلوا لقناتي نقول لكم مرحبا بكم، شرفتوني وشرفتوا القناه. ان شاء الله تستافدوا من كامل الوصفات السهله والمبسطه اللي نقدمها لاخواتاتي. ما عليا نقول لكم البنات غير فقط تفضلوا معايا نبداو على بركه الله في المقادير. الحاجه الاولى اللي نبداو بها البنات هي الشربات. بالنسبه للشربات هنايا غادي ناخذوا 2 كيسان كبار نتاع السكر العادي. انا هنايا غادي نعبر بهذا الكاس ونكمل به جميع المقادير. نضيفوا لها البنات هنايا كاس كبير نتاع الماء، يعني كاس الاول وكاس الثاني وهذا الكاس الثالث، وغادي نضيفوا نصف الكاس، يعني درنا 3 كيسان ونص تاع الماء، ما درناش 4. نص الكاس اللي راه باقي غادي حتى في الاخير كي نطفوا عليه نزيدوه تاع الماء زهر، نص كاس كبير تاع الماء زهر. غادي نخلطوا مليح الشربات تاعنا ونخلوها على النار. بعد الغليان غادي نخلوها 10 دقائق ومن بعد نضيفوا لها الماء الزهر. مرينا هنايا باش نحضروا قلب اللوز تاعنا. خديت هنايا 2 كيسان كبار تاع السكر العادي. شوفوا هنايا طريقه، هذه طريقه جديده غادي نبدوها. غادي نبداو بالمكونات هادو قبل عاد كينا نضيفوا السميد ونضيفوا لها ربع كاس تاع الزيت. درنا 2 كيسان كبار تاع السكر، ربع كاس كبير كما راكم تلاحظوا تاع الزيت، ونضيفوا لها كاس كبير تاع الماء يكون غالي البنات، يعني حتى يغلى لكم الماء. كاس كبير تاع الماء يكون طابخ كما راكم تلاحظوا. هذا هو السر اللي غادي يسرع لنا في الوصفه تاعنا ونحضروها في وقت قصير. وعلاه درنا الماء غالي باش هذاك السكر يذوب لنا بسرعه. هنايا خديت الفوي ماشي ملعقه، فوي باش هكا يساعد لنا في الذوبان تاع السكر. غادي هنا يخلطوا تقريبا من 3 دقائق ل 5 دقائق حتى يذوب لنا كامل هذاك السكر. هذا هو السر تاع باش القلب اللوز تاعنا يجينا معسل ونربحوا الوقت في التحضير نتاعه. شوفوا راني نوريكم هنا بلي خلاص السكر داب. نمروا للسميد تاعنا اللي غادي نحضروا به قلب اللوز. هنايا خديت هذا النوع من السميد الخشن نتاع لا مارك تاع ماما، لكن هي من الاحسن كتقوا تاع الميزان يجي خشين من هذا، يعني هذا هو الخشين كامل نتاع لي مارك نشرو حنايا تاع ماما ولا هذا هو الخشين كامل، لكن في الميزان تقوه اكثر من هاك، يعني يجي خشين على هكا كما ينباع في المحلات. هنايا غادي ناخذوا 4 كيسان كبار كما راكم تلاحظوا. دائما قلت لكم العبر اللي تعبروا به الاول في الشربات كملوا به جميع المقادير. هاولا السميد اللي استعملته في الكرو خشن لا مارك ماما. نخلطوا كامل المكونات مع بعض. شوفوا هايله الوصفه تاعنا راهي واجده، يعني البنات تحضروها على وقفه. ما تنساوش قدام ما نبداو الوصفه تاعنا، يعني قدام ما نبداو نحضروا فيها نسخنوا الفرن تاعنا على اعلى درجه، يعني حضروا الفرن تاعكم في الدرجه الماكسيموم تاعها، يعني كي تكون الدرجه العاليه 200 ولا 220 240 ديروها في اعلى درجه وخلوه يسخن لو طون راكم تحضروا الوصفه تاعكم. شوفوا هنايا غير خلطوه البنات، ما غاديش تكلفوا روحكم كامل، غير خلطوه. وهنايا حضرت لو بلا تاعي. لو بلا عنده هنايا الطول تاعه 30 والعرض تاعه 25، يعني 30 على 25. تمسحوا فقط بقليل من كما شفتوا بالبانسو، بصح غير قليل من الزيت. تقدروا ديروا السمن، انا ما كلفتش روحي البنات درتها غير الزيت وعادي. تقدروا ديروا السمن دايب، ديروا السمن دايب كما تبغوا. ودرت نصف الكميه تاع الخليط تاعنا في الاسفل، ودرتها على طبقه مستويه، درتها ملساء باش هكا الطبقه الوسطانيه تبان مليح. وخديت هنا كميه تاع الكاكاو درتها في المصفاص، ورانا نكملوا نديروا كامل هذه الطبقه الوسطانيه بالكاكاو.
صدقوني هنايا البنات كي ديروا كاكاو على بالكم كاكاو مر مع الحلاوه تاع القلب اللوز، يعني تجي واحد الحلاوه تجي ما شاء الله، ما يجيكمش تخو سكري، يجي شباب البنات ما يجيكمش داك السكر الزايد في القلب اللوز تاعكم. هاي لهنايا درت كميه لاباس بها باش تبان طبقه مليحه، وخديت كميه هنايا تاع اللوز، خديت 15 نف البنات. هنايا اللوز ما بغيتش نطحنه، درتها كما كتشوفوا في المهرس هنايا تاع اللوح، غير درتها كونكاسي باش هذوك الحبات كي تاكلوهم تحسوا بهذيك القرمشه تاع اللوز. انا اكسبري ما بغيتش نطحنه كامل، خديت فقط 15 نف تاع اللوز. اذا بغيتي ديروها بالجوز ثاني بالجوز تجي ما شاء الله، اخذوا تقريبا 20 نف. ديروا الحبات الصحاح خليهم للتزيين، والحبات الاخرين ديروهم كونكاسي وزيدوهم مع الكاكاو. هنايا الكميه الثانيه النصف الثاني اللي كان باقي لنا، ديروا بالملعقه، فركتوه البنات غير بشويه هنايا كامل، ديروه على الوجه، ومن بعد بواسطه الملعقه سووا السطح كامل حتى تردوا السطح تاع القلب اللوز املس، املس باش هكا تكون كما نقولوا حنايا لا فينيسيون تاع القلب اللوز تاعنا تكون مليحه. سمحوا لي البنات راني نسرف في الهضره على بالي، لخاطرش باش نعطيكم كامل لي ديتاي، ولا بالكم لا فيديو راني دايره قصير. هاولا سووا كامل السطح كما راكم تلاحظوا، غطوا كامل هذيك الطبقه تاع الكاكاو. قلت لكم البنات حنايا في الوصفات الرمضانيه نبغيو شويه نبدلوا في لي تاع قلب اللوز، اللي ما عندهاش اللوز يدير الكوكاو، سينو يدير الجوز ثاني يجيب لنا ما شاء الله. بعد ما سويت كامل السطح نحكم هنايا الموس، وجيت تتراسوا البنات غير تتراسوا، ما غاديش تقطعوا كامل الحبه، ما توصلوش حتى الاسفل، نقطعوا الحبات تاعنا ونحكموا الحبات تاع اللوز ونزينوا بها القلب اللوز تاعنا. سينو الا كان عندكم الجوز ولا الكوكاو كذلك زينوا به الشيء اللي يكون عندكم. شاولا حنايا فقط نبغوا نبدلوا هذوك الاذواق في رمضان، خاطر نديروها باللوز، خاطر نديروها بالجوز، خاطر بالكوكاو، يعني يكون نهار وبركته. هنايا غادي نديرها في الفرن الطيب من الاسفل حتى يحمروا كامل الجوانب، ومن بعد نشعلها من الفوق حتى تحمر لنا مليح. المروا هنايا الشربات بعد ما فاتنا 10 دقائق بعد الغليان، ضفت لها هنايا نص كاس كبير تاع الماء زهر، نخلطها ونخليها تبرد بجيه. اللي كان عنده بات اغوم ها ولا الماء زهر هنايا اللي استعملته مولات الحايك، ما زهر بنته ما شاء الله البنات، انا اكسبري بينت لكم لا مارك عفوا. هنايا اللي ما عندهاش الماء زهر العادي دير بات اغوم ثاني يجي من الاحسن، ديروا بات اغوم، لكن في الاول ديروا ربع كيسان تاع الماء، باش في الاخر ديروا فقط ملعقه صغيره تاع بات اغوم ماء الزهر. هنايا بعد ما طبلنا القلب اللوز تاعنا وخدنا هذيك التحميره الشابه وتحمرنا مليح من الاسفل، وكامل تشوفوا ديك التحميره تحمر لكم في الجوانب، عاد كي نشعلوا من الاعلى حتى يحمر لكم مليح، عاد كي تسقوه كما كتشوفوا انا نسقي فيه او ميم طو راه يشرب. باش نساعدوه حنايا ويزيد يشرب لنا مليح، ناخذوا الموس ونديروا كامل هادو الحواف نطرسهم حتى للاسفل، يعني تهودوا الموس حتى الاسفل كما كنت تلاحظوا. شوفوا هنا دوك تبدا تزيد تشرب لنا. هنا يعني دايره غير نصف الكميه تاع الشربات، وراني نطراسي باش هكا نساعد القلب اللوز تاعنا يشرب السوائل بالخف، يعني بالخف يتشرب هذيك ما يديرناش الوقت. هايلا وغادي نكمل دروك النصف الثاني، يعني كميه تاع الشربات ديروها كامل. عطيتكم من البنات المقادير مضبوطه، فقط لو بلان اللي استعملته 30 على 25. غادي نديروك البنات بعد ما كملت لها كامل الشربات درته كامل، ردها في الفرن خليها 5 دقائق على يكون الفرن نطفي عليه، نخليه 5 دقائق ونخرجها. شوفوا هاي لا صاي شربت لي كامل. هنايا صدقوني البنات بعد ما خرجتها من ديك 5 دقائق تاع الفرن ما خليتهاش ساعتين باش نشوف بصراحه ولادي تقلقوا عليا، ما خليتهاش ساعتين، خليتها غير ساعه، لكن نتوما خلوها ساعتين باش تشرب لكم مليح. شوفوا والله العظيم خليتها غير ساعه وجات واحد القلب اللوز البنات يدوب في الفرن. شوف يجي معسل بنين، صدقوني انا نتمنى من كل الاخوات تجربوه وجربوه قبل رمضان باش هكا تسهل عليكم الوصفه وتشوفوا كيفاش تجيكم وكامل، باش هكا تعتمدوا عليها في الشهر الفاضل ان شاء الله. شوفوا كيفاش تجي معسله، تجي ما شاء الله. قلت لكم البنات حضرناها في 10 دقائق وتخلوها تريح فقط ساعتين وتتناولوها. نقول لكم شهيتكم في الجنه ان شاء الله وبصحتكم دافونس ان شاء الله. نتمنى تجربه الوصفه هذه، ونتلاقى في وصفه اخرى رمضانيه سهله وبسيطه. نتلاقى في ساعه الخير، بالسلام عليكم.